بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيدكم مبارك، ربي يتقبل علينا وعليكم صالح الأعمال إن شاء الله. خيوتي راي صرت واحد الغريبة الصباح بواحد ال fraudeur من مدينة بئر العتر، أحد الآباء راهو شيخ كبير كان مقاري في المحطة وين قهوة تاع النجمة على 5 تاع الصباح. جاه واحد شباب قالوا توصلني للشريعة نجيبه الدار، قالوا مشي مشكل، حسب له ب 250 ألف. دخل وياه القهوة، تقهووا، ديماروا على 5، وصلوا للعقلة، زيد حبس، قالوا حبس نصلوا، صلى وياه والله يعني ويحكي معاه في امور، المهم مطمن معاه خلاص لدرجة كبيرة. وصل لل 250 تاع الشريعة، ما عم سماها لي الراجل، باطيمات هذم، وعيط بالتليفون قال لهم هبطوا، على اساس يهبطوا العائلة تاع السيد هذا باش يروح بهم العتر. تخيلوا يهبطوا له ثلاثة تراسة وهزين الماس وقريسوه، شايب كبير، نحوا له التليفون، وزيد كي نحوا له التليفون قالوا له تحل ال mot de passe، وحل ال mot de passe. ويحكي لي الشايب هذا قال لي والله تليفوني فيه عرس تاع بناويتي وفيه الصور وفيه كل شيء. قال يدي لي التليفون وما يلقوا عنده حد شيء اخر، وقالوا له روح كي عدتي شيب كبير. تخيلوا خاوتي انه الشايب هذا دوه لبلاصه اخرى وهز ولا قدر ربي قتلوه وهزوا له الطوموبيل تاعه، وش راح يصير؟ هو دار شكوى في الشريعة، قالوا له ما تعرفش الاسم وما عندكش رقم هاتف وما عندكش حتى معلومة، ما عندنا ما نديروا لك. ري والله كارثة خيوتي. ولهذا راني مش جيت نحكي لكم في الحكاية تاع الشيب باش نديروا له حل. ولا هو جماعة قهوة النجمة، ماذا بينا نحن يحضر قهوة النجمة، اللي عنده كاميرا ثم يقدر يعاون يتصل بيا. انا حبيت ننبه لواحد الامر برك جماعة les fraudeurs، خاصة الصباح بكري كيما تبينوا، الله يجازيكم خير ان شاء الله تبينوا. ري والله راي صرت كوارث، كاينه les fraudeurs راحوا بالطوموبيلات، اقسم بالله العظيم راحت طوموبيلاتهم وهما راحوا لحد الساعة ما لقوهمش، كاين اللي لقوه ميت، كاين اللي ما لقوش اصلا. ولذلك وصلوا الرسالة تاعي خيوتي، وربي يسترنا ويستركم ان شاء الله. ونحن الشيب هذا اللي كان تفرجتي الفيديو تاعي، وليداته اللي كان تفرجوا وبنياته تفرجوا الفيديو تاعي، نستحمد لك على السلامة، نقول لك الحمد لله على سلامتك، لانك سلمتي صح صح حقيقة، سلمتي من المجرمين هذم، وربي يبقى علينا وعليكم الستر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.